هذو ثلاث صناع محتوى اللي بغيت يتعلم la photographie غير حتى. اول صانع محتوى عندنا ابراهيم صديق طالب، يعتبر الاب الروحي للتصوير الفوتوغرافي في الجزائر، ومن افضل الناس اللي يقدموا ويشرحوا المعلومه، وبزاف تعجبني طريقه الشرح نتاعو بطريقة يفهم الصغير قبل الكبير، خاصة في les tutoriels نتاع ال matériel audiovisuel. وكان مداير سلسلة تاع التصوير الفوتوغرافي. مؤخرا كي دخلت la chaîne YouTube تاعو ما لقيتهاش، لهذا الشيء ن proposer ليك ثاني صانع محتوى محمد احسان، صانع محتوى عراقي مختص في التصوير الفوتوغرافي وصناعة الافلام. عنده سلسلة اساسية التصوير الفوتوغرافي، شغلك تتفرج في فيلم تنسى روحك اصلا باللي جاي تتعلم. عنده افضل انتاج، اخراج، مونتاج، ومحال انك تمل من المعلومه. وثالث صانع محتوى عندنا بيتر ماكنن، photographe، filmmaker و YouTuber كندي، عنده chaîne YouTube قريب تلحق 6 مليون abonnés، ما بقالهاش بزاف. تكلم في كل التفاصيل تاع التصوير الفوتوغرافي، صناعة الافلام، وكل les problèmes والحلول تاعهم، وافضل les trucs في ال domaine. زعما impossible تحوس على حاجة في la chaîne YouTube تاعو وما تلقاهاش. من الاخر انسان شيكور، ختم علم التصوير الفوتوغرافي وصناعة الافلام. ما تنساش abonner، sauver la vidéo، ونتلاقاو في l'épisode الجاي.